first episode or our first lesson for this year. So let's start this lesson to know the difference or the main differences between Maes and Weight. النهارده ان شاء الله كل سنه وانتم طيبين اولا، واهلا بيكم في برنامجنا مدرسه على الهواء. هنتكلم عن فرق كبير قوي او تحديدا كده ايه الفرق بين Maes and Weight. طب هو Maes يعني ايه؟ يعني الكتله. ويت يعني الوزن. واحد يقول طب ما هما الاثنين تقريبا حاجه واحده، لا في فرق كبير قوي بين الاثنين هنعرفه مع بعض دلوقتي حالا ان شاء الله. طب لو بدانا كده بجمله مشهوره قوي مثلا بقول كده sometimes we read the sentence net weight is 5 kilogram on some bag. يعني لو في كده جمله مكتوبه على بعض الباجز، بعض الشنط او الاكياس، ان النت ويت الوزن الصافي 5 كيلوغرام. هل الجمله دي مظبوطه علميا او scientifically correct؟ لا طبعا دي مش صح خالص. طب ليه؟ لان بمنتهى البساطه ان الويت ما بقيسوش خالص بالكيلوغرام. امال بقيس ايه بالكيلوغرام؟ بقيس الماس. طب ايه الفرق بين الماس والويت؟ ده هنعرفه حالا دلوقتي ان شاء الله. So now let's start our lesson about mass and weight. What are the differences between mass and weight؟ اول حاجه عايز اعرفها what's meant by mass. What's meant by mass هي الكتله. موضوع مش غريب علينا، خدناه في برايمري 4 قبل كده، وعرفنا ان الماس هي the amount of matter in an object. هي كميه الماده اللي موجوده في الشيء. تاني كده mass what's meant by mass is the amount of matter in an object. يعني ايه mass؟ الكتله كميه الماده اللي موجوده في الشيء. يعني ايه كتلتك؟ كميه الماده اللي جوه جسمك، كميه العضلات والدم والعظم او العظام اللي موجوده جوه جسمك. يبقى الماس لاي ماده في الدنيا هي كميه الماتر اللي جواها. طب بقيسها بايه الماس؟ بقيسها بالكيلوجرام. طب تعالى نتكلم عن الماس اكتر عشان لما ناخد الويت نعرف the main differences between mass and weight. What are the properties of mass؟ ايه هي خواص الماس؟ اول خاصيه في الماس بيقول لي ان mass increases when the amount of matter increases and vice versa. يعني كل ما بزود كميه الماتر الماس بتزيد. طب ناخد فور اكزامبل كده مثلا مع بعض عشان نفهم يعني ايه العلاقه بين الماس والماتر. فور اكزامبل لو عندي باج فيها 1 ماربل يعني بليه 5 جرام. طب لو حطيت 2 ماربلز هيبقوا 10 جرام. لو حطيت 3 ماربلز هيبقوا 15 جرام. لو حطيت 4 ماربل هيبقوا 20 جرام. كده انا عملت ايه؟ كده عملت ريليشن، علاقه بين الماتر والماس. الماتر والماس ايه العلاقه بينهم؟ كل ما الماتر انكريز الماس برضو انكريز. كل ما الماده بتزيد الكتله بتزيد. حاجه طبعا لوجيك او منطقيه جدا. when matter increases mass increases too. So there is what relation هنا في علاقه بين الاثنين بنسميها direct relation، علاقه طرديه. يعني علاقه طرديه يعني لو ده بيزيد ده كمان برضه بيزيد. عشان كده بنقول ان العلاقه بين الاثنين دول بنسميها direct relation، يعني علاقه طرديه. دي اول property للماس، اول خاصيه في الماس. الخاصيه الثانيه بيقول لي ان mass او all matters have mass. كل المواد في الدنيا عندها mass whatever their physical state solid or liquid or gas. يعني مثلا لو عندي حاجه solid عندها mass، طبعا شور عندها mass. for example مثلا الماوس دي ليها ماس، طبعا. الموبايل ليه ماس، اوكي. طب الليكويد الووتر ليها ماس، شور طبعا ليها ماس. الجاس الهواء ده بقى اللي بيلخبط ناس كتير قوي. واحد يقول لا الهواء ملوش ماس، لا هو ليه ماس بس الماس بتاعته صغيره شويه عشان كده مش حاسين بيه. فور اكزامبل مثلا لو جبت بالون بس مش يعني مش بلون اوت، مش منفوخه يعني، وحطيناها على الميزان لقيناها مثلا 5 جرام. طب لو نفخناها هتبقى تقريبا مثلا 10 جرام. مع كده ان الاير اللي جوه عنده ماس ولا ما عندوش؟ اكيد طبعا عنده ماس. يبقى all matters have mass whatever their physical state solid or liquid or gas. كل الماتر عندها ماس مهما كان حالتها الفيزيائيه، ان هي كانت سواء كانت solid او liquid او حتى gas. الخاصيه الثالثه في الماس بيقول لي all matters have mass whatever their place. دي حته مهمه جدا بقى. كل الماترز عندها ماس مهما كان مكانها. بمعنى ان فور اكزامبل لو انت عندك ماس هنا على الارث 50 كيلو جرام، طب وديناك المون 50 كيلو جرام، وديناك جوبيتر اكبر كوكب 50 كيلو جرام، وديناك ميركوري اصغر كوكب 50 كيلو جرام. طب ليه؟ الماس doesn't change. الماس قيمه ثابته fixed value or constant value that doesn't change by changing the place. يعني الماس ما بتغيرش تغيير المكان، الماس قيمه ثابته. طب ليه؟ لان انا اوريدي لما رحت عند المون انا جسمي زي ما هو، ما حدش خد مني حاجه من جسمي عشان اقول ان الماس بتاعتي قلت شويه. طب واحد يقول لي طب انا بشوف عند المون ان الناس بيطيروا كده او بيتنططوا او حاجه زي كده. لا دي حاجه مرتبطه بقى بالجرافيتي، بالجاذبيه او الويت اللي هنتكلم عنه بعد شويه ان شاء الله. يبقى تاني كده معلومه مهمه جدا في الماس ان الماس doesn't change. الماس doesn't change by changing the place of matter. الماس ما
بتتغيرش بتغيير مكان المادة. معلومة تانية مهمة جدا، بقول mass of any matter، يمكن دي بتثبت المعلومة اللي فاتت أكتر. mass of any matter is fixed stable value and doesn't change by changing the state of matter or the place of matter. هنا بنجمع الاثنين مع بعض، الماس ما بتغيرش تغيير الستيت الحالة ولا حتى مكان المادة، ودي نقطة مهمة جدا. الماس fixed value، الماس ما بتتغيرش بتغيير المكان. انت هنا عند ايرث كنت 50 كيلو جرام، هتروح عند المون 50 كيلو جرام، هنركب طيارة 50 كيلو جرام، هنركب مركب 50 كيلو جرام، هنروح البحر 50 كيلو جرام، هنروح جوبيتر، ميركوري، يورانوس، اي كوكب، اي مكان في الدنيا كلها انت 50 كيلو جرام. mass doesn't change by changing the place of matter. طب معلومة تانية مهمة جدا عن الماس وعارفينها من ايام primary 4. mass is measured in units such as what? such as gram, kilogram and ton. لما بحب اقيس الماس بقيسها بوحدات زي ايه؟ زي الجرام او الكيلوجرام او الطن. جرام او كيلوجرام او طن. طبعا عارفين الجرام for very small masses، كيلوجرام for more masses، الكتل الاكبر شويه زي مثلا الفروتس او الفيجيتابلز. طب الطن ده بيساوي تقريبا 1000 كيلو جرام، يبقى كده هستخدمه للفيري فيري لارج ماسز، الكتل الكبيره جدا. طب لما احب احدد الماس او اقيس الماس هستخدم ايه؟ هستخدم سكيلز او بالانسز، الموازين، وعارفينها كويس قوي برده من ايام برايمري 4 ان في اكتر من سكيل او بالانس، هناخد منهم 2 تايبس. ايه هما؟ نشوف كده مع بعض. عندنا نوعين من البالانس. نمبر 1 2 ارم سكيل، يعني ميزان ذو كفتين. نمبر 2 1 ارم سكيل، ميزان ذو كفه واحده. طب ميزان ذو كفتين ده ممكن اخد منه ايه؟ هاخد منه بالانس سكيل، واخد منه كمان سنسيتيف 2 ارم سكيل. طب 1 ارم سكيل هاخد منه 1 ارم ديجيتال سكيل، وهاخد منه كمان 1 ارم سكيل وده بوينتر. طب نشوف لهم كده صور كلهم عشان نعرفهم اكتر. 2 ارم سكيل، بالانس سكيل، وسنسيتيف 2 ارم سكيل. ال 1 ارم سكيل منها مثلا 1 ارم ديجيتال سكيل، 1 ارم سكيل وده بوينتر، ويمكن دي صوره لل 1 ارم سكيل او 1 ارم ديجيتال سكيل، الميزان الرقمي عارفينه طبعا كويس قوي، يمكن ده المنتشر اكتر دلوقتي especially for very small masses such as gold, silver, chemicals and so on. ده كمان 1 ارم سكيل وده بوينتر، الميزان ذو مؤشر، ميزان ذو كفه واحده بمؤشر. وده دي اشكال كل الموازين، السنسيتيف والبالانس سكيل او الكومن بالانس عارفينه كويس قوي بتاع الفروتس او الفيجيتابلز and so on. So now let's start what's the main differences between mass and weight again, but before that we will have NB. نقطة بينا مهمة جدا، ملاحظة مهمة جدا. بقول we use suitable balance، بستخدم أي ميزان عشان أحدد بيه أي كتلة؟ طبعا أكيد لا، أكيد هستخدم suitable balance to measure the suitable quantity of masses. يعني مثلا for example لو عايز أحدد mass of fruits or vegetables أكيد هستخدم balance scale. لو عايز أحدد mass of gold and silver أكيد هستخدم digital scale او 1 ارم سكيل او 1 ارم ديجيتال سكيل، الميزان الرقمي، وهكذا. اكيد بستخدم الميزان المناسب للكتله المناسبه. 1 جرام، ال 1 جرام ده تقريبا بيساوي ايه؟ بيساوي ماس اوف 1 بيبر كليب، بيساوي تقريبا كتله دبوس الورق for very small masses such as jewelry. طب بالنسبه للكيلوجرام، احنا عارفين الكيلوجرام درسنا في الماثماتكس ان 1 كيلوجرام equal 1000 جرام، وده بيساوي ماس اوف 1 لتر اوف ووتر at normal temperature. يعني تقريبا كتله لتر ميه بتساوي كيلو جرام. تاني كده، كتلة لتر ميه بتساوي 1 كيلو جرام. طب لو قلت هاف لتر اوف ووتر يبقى اكيد هاف كيلو جرام. لو قلت كوارتر لتر اوف ووتر يبقى اكيد برضو كوارتر كيلو جرام. طيب الكيلو جرام ده suitable for more masses او large masses such as fruits and vegetables. وكمان الطن بستخدمه بقى للفيري بيج masses زي ما قلنا من شويه. طيب دلوقتي عايزين نتكلم عن الويت. احنا قبل ما نقول الويت تاني كده، اهم معلومه واخطر معلومه في درس النهارده عن الماس ان الماس doesn't change، الماس ما بتتغيرش بتغيير المكان. mass doesn't change by changing the place. عشان كده ناخد example حلو قوي دلوقتي. for example this picture انا شايف كده ان في one girl is standing or sitting on the ground، هي قاعده على الارث او على ground. الماس هنا 60 والماس عند المون برضو كان 6 كيلو جرام، يبقى الماس is constant. طب لو اتكلمت عن الويت، هنلاقي الويت عند الارث تقريبا 600 نيوتن وعند المون 100 نيوتن بس، يبقى كده في اختلاف في الويت. يبقى الويت فاريبل، الويت مختلف او متنوع. ده اللي هنتكلم عنه دلوقتي عشان نعرف يعني ايه الويت. بس قبل ما اعرف يعني ايه الويت هقول اخر اكزامبل في الماس. example if your mass on the earth equal 50 كيلو جرام، your mass on the moon equal what? equal sure 50 كيلو جرام.
So now what's meant by weight؟ يعني ايه بقى weight؟ احنا خلاص خلصنا الماس وعرفنا ايه هي الماس، the amount of matter in an object، وعرفنا كل حاجه عن الماس. طب ايه هو تعريف الويت؟ الويت هقول عليه is the gravitational force by which the body is attracted towards the earth. تاني كده weight is the gravitational force by which a body is attracted to the earth. هو قوة الجذب اللي بينجذب بيها الجسم للأرض. عشان نفهمها أكتر تعالوا كده نرسم رسمة يعني very simple مع بعض. لو ده كوكب جوبيتر، أوكي، وده ايرث أو دي ايرث، وده مون، أوكي. طب لو في for example a person on the earth and this person traveled to the moon and after that traveled to Jupiter. الماس هتكون كام؟ for example لو قلت الماس هنا 6 كيلو جرام، هتبقى برضو هنا عند الارث 6 كيلو جرام، وهنا برضو عند المون 6 كيلو جرام. زي ما قلنا ان الماس doesn't change by changing the place of matter. So what about weight؟ طب والويت هيكون كام؟ هنا عند الارث هيكون تقريبا 600 نيوتن، عند المون هيكون 100 نيوتن only، عند الجوبيتر هيكون تقريبا 7000 نيوتن. طب ايه اللي حصل؟ انا شايف الويت عند الارث كان يعني معقول شويه، عند المون صغر جدا، اوكي، وعند الجوبيتر كبر جدا. طب ده معناه ايه؟ معناه ان الويت مرتبط قوي بالبلانيت، بالمكان اللي انا موجود فيه، هو اللي بيعمل لي اتراكشن فورس. كاني كده اقدر اقول ان عشان المون صغير شويه مش عارف يشدني قوي، مش عارف يجذبنا قوي، فعشان كده الاتراكشن فورس عند المون قليله شويه. طبعا عند الجوبيتر لا، عند الجوبيتر ده كبير جدا، يبقى عند الجوبيتر الويت كبير قوي لان الجوبيتر كبير فبيعمل اتراكشن فورس اكتر. يبقى الويت مش مرتبط قوي بالماس، مش مرتبط بيا انا كشخص، مرتبط بالبلانيت، بالكوكب اللي بيعمل لي اتراكشن فورس. عشان كده اقدر اقول ان واتس meant by weight، الويت is the gravitational or attraction force by which the body is attracted towards the earth. Again, what's meant by weight؟ ايه هو تعريف الويت؟ weight is the gravitational force or attraction force، الاتنين بنفس المعنى، by which the body is attracted towards the earth، هو القوة اللي بتجذب الجسم للأرض. طب الويت هيكون أكتر عند الإيرث ولا المون؟ شور أكيد عند الإيرث لأن الإيرث أكبر. طب عند الجوبيتر ولا الإيرث؟ شور عند جوبيتر لأن برضو أكيد جوبيتر أكبر من الإيرث بكتير. يبقى دايما الويت مرتبط بالبليس، بالمكان اللي موجود فيه، لكن الماس ملهاش تأثير بالبليس. عشان كده بقول دايما إن الويت is variable لكن mass is constant، الكتلة ثابتة والويت متغير. طب نتكلم عن الويت بتفصيل شوية. What are the properties of weight؟ ايه هي خواص الويت؟ Number one بيقول لي the effect of weight is always directed towards the earth's center. تأثير الويت دايما مرتبط أو دايما متجه لمركز الأرض. Again the effect of weight is always directed towards the earth's center. الويت تأثير طبعا تأثير دايما فين؟ باتجاه مركز الأرض. عشان كده لما بسيب أي حاجة من ايديا بتقع لتحت. طب ممكن حاجه تقع لفوق او يمين او شمال؟ اكيد لا. طب ليه؟ اصل في جرافيتي، في جاذبيه، في اتراكشن او جرافيتيشنال فورس بتجذب اي حاجه للارض. مين اكتشف الكلام دوت؟ طبعا عارفين كويس قوي انه جريت ساينتست، عالم كبير قوي، هو ايزاك نيوتن، هو اللي اكتشف الجاذبيه او اكتشف الجرافيتيشنال فورس. طب خاصيه ثانيه كمان في الويت، on earth على الارض all objects have weight but in space all objects are in a state of weightlessness. يعني الكلام دوت واحنا على الارض كلنا عندنا ويت. طبعا دي من نعم ربنا علينا الصراحه بقى. طب ليه؟ لان على الارض انا عندي ويت، معنى كده ان انا ثابت في مكاني وكل حاجه موجوده حواليا، موجود اللابتوب بتاعي والماوس وكوبايه ميه والترابيزه وكل حاجه، كل حاجه ستيبل فيكسد، كل حاجه اتراكتد تو ذا ايرث، منجذب للارض. طب امتى ما بقاش عندي ويت؟ امتى ابقى طاير كده في السبيس؟ في السبيس فعلا، في الفراغ. يبقى المكان الوحيد اللي ما فيهوش ويت هو السبيس. ليه؟ لاني خرجت من جرافيتي اوف ذا ايرث او جاذبيه الارض، ففي الحاله ديت ما عنديش ويت. يبقى تاني كده انا عندي ويت عند الارث لكن في السبيس ما عنديش ويت. on earth على الارض all objects have weight but in space all objects are in a state of weightlessness. في الفراغ او في الفضاء كل حاجه في حاله weightlessness، انعدام وزن، ما فيش وزن اصلا. طب نتكلم عن خاصيه ثانيه في الويت. the measuring unit of weight is نيوتن. لما بحب اقيس الويت بقيسه بايه؟ بقيسه بوحده اسمها نيوتن. واحد يقول ده اسم العالم، اوكي احنا خدنا اسمه عشان نكرمه ومش نفتكره دايما ان هو عالم يعني مهم جدا وجميل جدا، انه وضح لنا يعني ايه اتراكشن فورس، يعني ايه جرافيتيشنال فورس، وضح لنا كويس قوي واتس meant باي اتراكشن اور جرافيتيشنال فورس. يبقى عشان اقيس الويت بقيسه بنيوتن. عشان كده هرجع لاول جمله قلتها في اول الحلقه. انا قلت
if you find that a sentence on a bag net weight is 5 كيلوغرام. لو لقيت كده جمله على بعض الشنط او بعض المعروضات مثلا في السوبر ماركتس مكتوب نت ويت الوزن الصافي 5 كيلوغرام، الجمله صح؟ لا طبعا غلط. طب غلط ليه؟ ما ينفعش اقيس الويت بالكيلوغرام، انا بقيس الويت بالنيوتن مش بالكيلوغرام. يبقى مهم قوي اعرف الفرق بين الماس والويت. الماس فيكسد سوري، لكن الويت هو فاريبل متغير. الماس بقيسها بالكيلوغرام او الجرام او الطن، لكن الويت بقيسه بالنيوتن. يبقى دايما بقيس الويت بوحده اسمها نيوتن مش كيلوغرام ولا حتى جرام. نيوتن ده بيساوي قد ايه؟ قال لي بيساوي weight of mass of 100 جرام. يعني لو حولت نيوتن دوت من الويت للماس هيساوي تقريبا 100 جرام. طب كده لو قلت لك 3 نيوتن هتقول لي 300 جرام. لو قلت لك 4 نيوتن 400 جرام وهكذا. 1 نيوتن بيساوي 100 جرام، يبقى 5 نيوتن مثلا 500 جرام. 6 نيوتن 600 جرام وهكذا. طب لما احب اقيس الويت اقيسه بايه؟ هل ينفع اي ميزان من اللي خدناه من شويه؟ ينفع مثلا ديجيتال سكيل او بالانس سكيل او 1 ارم سكيل ذا بوينتر؟ لا طبعا، كل دول بتوع الماس. في ميزان خاص بالويت بنسميه سبرينج سكيل، وده شكله يمكن شفناه قبل كده. لو حد فينا مثلا فور اكزامبل مسافر او حاجه زي كده ساعات بيستخدم سبرينج سكيل ده عشان يعمل بيه ميجرنج للويت اوف باجز اوف لاجج، بوزن بيه الشنط اللي هسافر بيها. لان اوريدي احنا عارفين ان كل شخص مسافر على طياره مثلا بيبقى ليه كميه ويت معينه، وزن معين، فبيحسب كده هو واخد لاجج او واخد باجج امتعه وشنط قد ايه، فلازم اعرف كويس قوي هي قد ايه. طب هعرف هي ويت قد ايه؟ هي انا هنا مش عايز ماس، عايز الويت. اعرفها عن طريق سبرينج سكيل او الميزان الزنبركي اللي بنسميه كده باللغه العربيه، ده اللي بيقيس الويت. يبقى سبرينج سكيل is a device that is used to measure weight، بيقيس الويت مش الماس. نفرق بقى بين الماس والويت. الماس ليها 4 موازين زي common balance او ديجيتال او 1 arm scale as a pointer، لكن الويت ليه ميزان واحد بس هو سبرينج سكيل. طيب نتكلم عن معلومه مهمه جدا عن الويت. هل الويت بيزيد لما بزود الماس؟ طبعا. weight of any object increase by increasing its mass. الويت بيزيد لما بزود الماس. يبقى برضه اقدر اقول كده ان العلاقه بين الاثنين دول بين الويت والماس هسميها direct relation او علاقه طرديه. So what are the factors affecting on weight؟ طب هو ما دام الويت بيتغير يبقى اكيد في حاجه اسمها factors، يعني عوامل بتغيره، حاجه بتاثر عليه. طب عندنا كام فاكتور بيأثر على الويت؟ هم 3. نمبر 1 the object mass، الكتله. طبعا لسه قايلين حالا ان العلاقه بين الويت والماس direct relation او directly proportional، يبقى معنى كده ان كل ما الماس تزيد الويت برضه يزيد. اقدر اقول كده where weight increases by increasing the mass، الويت increases by increasing the mass. يبقى العلاقه بين الاثنين دول بين الماس والويت direct relation او علاقه طرديه. يعني ايه علاقه طرديه؟ يعني لو واحد زاد الثاني يزيد، لما الماس بتزيد الويت برضه بيزيد. عشان كده اقدر اقول تاني the relation between mass and weight is direct relation. So I can say weight increases when mass of or mass of matter increases. طب ايه هو الفاكتور الثاني؟ عندنا فاكتور ثاني اسمه the place، المكان or the planet of the where the object exists. طب المكان ده بيأثر على الويت؟ طبعا. احنا لسه قايلين من شويه ان لو فور اكزامبل لو في body on the earth هل هيبقى عنده ويت زي المون او جوبيتر؟ اكيد لا. طب معنى كده ان كل ما المكان بيزيد في الحجم او يزيد في الماس في الكتله او يكبر، يعني يبقى معنى كده ان عنده ويت اكتر. عشان كده لو سالتك كده سؤال سريع، انت هيكون عندك ويت اكتر فين؟ عند الجوبيتر ولا عند ايرث؟ اكيد جوبيتر لان جوبيتر اكبر. طب هيكون عندك ويت اكتر فين؟ عند ايرث ولا عند مون؟ اكيد ايرث اكتر. يبقى كل ما البلانيت يزيد كل ما البلانيت حجمه يكبر الويت increase. So I can say where weight increases by increasing the planet mass. where weight increases الويت بيزيد لما بزود كتلة الكوكب، او كل ما الكوكب يكون عنده كتلة اكبر يبقى الويت هيكون اكبر. اخر فاكتور هو distance between the object and the center of the planet، المسافة ما بين مركز الكوكب ده والشيء نفسه. فور اكزامبل مثلا نفهمها كده عشان نوضح شويه، لو ده ايرث بلانيت كوكب ايرث، اوكي، وهنا الايرث سنتر ده مركز الارض. طب لو فور اكزامبل في a person here near the center، والبيرسون ده بعد شويه راح near the pole، راح كده عند القطب الشمالي مثلا. طب هو هنا ايه اللي حصل؟ هو زود المسافه بينه وبين السنتر، صح كده؟ طب هيكون عنده ويت اكتر هنا عند كيس A ولا كيس B؟ يعني هو قريب من السنتر ولا قريب من البول بعيد عن السنتر، يعني هيكون عنده عنده ويت اكتر. سوري، اكيد طبعا وهو قريب من السنتر. يبقى معنى كده ان كل ما الديستانس، كل ما المسافه
between the planet and the center and the object increase، كل ما المسافة تزيد الويت decrease، الويت يقل. ودي علاقة يمكن أول مرة نسمع عنها، بيسموها inverse relation، علاقة عكسية، يعني واحد بيقل والتاني بيزيد، واحد بيزيد والتاني بيقل. عشان كده أقدر أقول إن where weight increases by decreasing the distance between the planet center and the object، يعني كل ما المسافة تقل الويت يزيد. طب كل ما المسافة تكبر كل ما ابعد عن السنتر، هي حاجة لوجيك بصراحة. ليه طيب؟ أصل أنا قريب من السنتر أنا قريب من مركز الأرض، قريب من قوة الجذب، لكن كل ما ابعد عن السنتر انا بعدت عن قوه الجذب، كأن واحد مش عارف يشدني كده، زي بالظبط واحد قاعد جنبك ينفع تشده؟ اوكي. طب واحد بعيد شويه لا صعبه. يبقى معنى كده ان كل ما البلانيت distance او set distance between the planet center and the object increase، كل ما المسافه تزيد weight decrease and vice versa، والعكس صحيح، كل ما distance decrease weight increase. يبقى العلاقه بين الاثنين دول inverse relation، يعني علاقه عكسيه. ممكن نكتب كده inverse relation يعني علاقه عكسيه. تاني where the distance between the planet and the planet center and the object decrease the weight increase. ممكن اقولها بشكل تاني where the weight decrease when the distance between the object and the center of the planet increase. العلاقة هي بالاثنين عكسية، decrease و increase او increase و decrease. طب نوتة بينا ملاحظة مهمة جدا، يقول لي ايه في الملاحظة ديت؟ the attraction force acting on an apple its mass is 100 gram equal what? equal 1 نيوتن. زي ما قلنا من شويه ان الاتراكشن فورس اللي بتساوي 1 نيوتن هي تقريبا بتساوي ماس اوف 100 جرام. يبقى لو عندي ابل في تفاحه عندها ماس 100 جرام، عندها كتله 100 جرام، هيبقى عندها ويت قد ايه؟ هيبقى عندها ويت تقريبا 1 نيوتن. weight affects toward the earth's center، دايما اتفقنا الويت بيأثر في اتجاه مركز الارض، في اتجاه مركز الارض. weight increase by increasing the mass، قلت ملاحظات مهمه جدا قلناها من شويه. كمان هقدر اقول example a body weight on the surface of the earth. لو الويت عند الارث for example مثلا 600 نيوتن، هيكون عند المون كام؟ 100. يعني معنى كده ان الويت عند الارث تقريبا 6 times the weight on the moon. الويت عند الارث تقريبا 6 مرات قد الويت عند المون. عشان كده قلنا ان الارث اكبر يبقى الويت عندها هيكون اكتر، او الويت عندها هيكون اكبر. So weight of the body on the moon equal 1/6. طب لو عكست الموضوع بقى، لو قلت المون قد ايه من الارث هيبقى تقريبا 1/6 او 1/6، يعني تقريبا سدس الوزن على الارض. compare between mass and weight. هنا بقى نعمل كده comparison ملخص، وانا بحب قوي الطلبه الصراحه اللي بيعملوا comparison ملخصات للدرس كله. ده معناه الطالب فاهم فعلا وحط كده ايده على البوينتس الاساسيه في الدرس. يعني ايه comparison؟ يعني ايه main points؟ النقط الاساسيه في الدرس. انت النهارده درست ايه؟ يعني لازم كده تسال نفسك السؤال ده بعد كل درس درسته وات ايفر في اي ماده مش بس الساينس. انا درست ايه النهارده؟ درست فور اكزامبل درس ماس. طب اخدت فيه ايه؟ اخدت فيه fractions مثلا، اخدت فيه رولز معينه. طب درس لغه عربيه، اخدت فيه ايه؟ لازم اعرف اخدت ايه كويس قوي في الدرس. انا النهارده درست درس ساينس حلو قوي عن the main differences between mass and weight. ايه الفرق بين mass and weight؟ فور اكزامبل مثلا اول حاجه عايز اعملها الديفينيشن what's meant by mass and weight. يبقى ده اول بوينت عايز اعرفها النهارده. what's meant by mass is the amount of matter in an object. What's meant by weight is the gravitational force by which a body is attracted toward the earth. يبقى ده كان اول بوينت او اول بوينت اوف كومباريزون ما بين الماس اند ويت. طب نقطه ثانيه في المقارنه برضو، عايز اعرف اليونت اللي بستخدمها لكل واحده منهم. فور اكزامبل مثلا الماس بستخدم لها يونت زي جرام او الكيلوجرام او الطن. طب الويت ما عندوش غير واحده بس وحيده هي نيوتن. طب عايز كمان measuring tool، الجهاز اللي هقيس بيه الماس او الويت، الميزان يعني اللي هحدد بيه الماس او الويت. الماس عندها 4 سكيلز، 4 موازين، كان منهم مثلا 2 arm scale 1 arm scale وهكذا. لكن الويت عنده ميزان برضو واحد بس هو spring balance او spring scale. طب لو قلت كمان عايز اعرف الدايركشن، اتجاه، هل الماس ليها اتجاه؟ احنا اتفقنا الماس ما بيتغيرش، يبقى الماس has no direction. الحته دي مهمه قوي، الماس has no direction لانها doesn't change by changing the place. طب بالنسبه للويت ده بيتغير بقى، ودايما دي اتجاه، واتجاهه فين دايما؟ towards the earth's center، في اتجاه مركز الارض او downward. طب نتكلم عن نقطة مهمة جدا، هل هو change with place بيتغير مع المكان ولا لا؟ يعني عايز اعرف مين في الاثنين دول، الماس ولا الويت؟ ايه اللي بيتغير؟ قال لي mass constant او not change، ثابت ما بيتغيرش. طب الويت variable متغير او change from place to place، بيتغير من مكان لمكان. طب نقطة كمان تانية، هاخد رول كده هقدر احل بيها مسائل، بس يمكن النهارده يمكن وقتنا ما يساعدناش. هو 2 رولز بس، اني لو عايز الويت من الماس هقول ماس باي 10، لو عايز الماس يبقى ويت ديفايد 10.
طب في رول تاني طبعا هو weight on the earth weight on the moon. لو عايز weight on the moon هقول weight on the earth divide 6 weight on the earth equal weight on the moon by 6. So by this point, my dear students, I'm afraid we have reached the end of our episode today. So I promise you to meet again next Wednesday, inshallah, if it's possible, to complete our lesson about mass and weight and practice more and more on the problems. inshallah المرة الجاية لو قدرنا نحاول كده نخصص حلقة نحاول نحل فيها كمية أكتر عن البروبلمز الخاصة بالماس and weight. So now, thank you and goodbye to meet again. Thank you.